البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ عواشركم مبروكه، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نوجد معكم واحد الكريب اللي كيجي زوين بزاف وساهل، يعني تحضروه في ساعه دغيا دغيا، ما فيه شي تعب وما يحتاجش انكم تشريوه. يعني كما كتعرفوا بان الكريب السعر ديالو كيكون شويه زايد، فوجدوه في الدار وتعرفوا نيت شنو وجدتو. كيجي رائع، كيسهل التجربه. نبداو ان شاء الله بالمقادير. غنحتاجو هنايا سيطرو ديال الحليب بارد، يعني عادي ماشي دافي ولا شي حاجه، بارد. غنحتاجو هنايا 225 غرام ديال الطحين الابيض، يعني كاس، انتما كتشوفوا كاس مستوي وكاس ناقصين منه واحد السنتيم، واحد شويه كيف كتشوفوا. الا خديتو غتاخدوا ربعه ديال الطحين وتنقصوا منه معلقه كبيره. عندنا هنايا جوج بيضات، عندنا هنايا معلقه كبيره ديال سنيده، عندي هنايا معلقه ديال الزبده كبيره، معلقه كبيره ذوبتها. عندي هنايا هاد النكهه ديال الخوخ كما كتشوفوا، يعني هنا مولفين كنديروه بالفاني. اليوم بغيت نبدل معكم شويه وكيجي هائل في المذاق. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو في هاد الكريب. يعني الكريب ما كنديرو فيه لا خميره ديال الحلوى لا حتى حاجه، هادو هما المقادير. نبداو على بركه الله. غناخدو الخلاط، بسم الله. نديرو الحليب، ناخدو البيض، بسم الله. نديرو سكر سنيده، نديرو واحد شويه ديال النكهه ديال الخوخ كتجي هائله، غير شويه هانتوما كيف كتشوفوا كتعطيه ولا واحد المذاق ولا اروع. وغادي نصاوبوه ان شاء الله بواحد الحشوه اللي غادي تجي زوينه بزاف. اتبعوا معايا الفيديو باش تكتشفوا شنو هي هاد الحشوه اللي غادي نستعملو. غنديرو الطحين اولا الدقيق الابيض، دابا غادي نمشيو نخلطوا هادشي واحد شويه، يعني ما غاديش يحتاج بزاف ديال الطحين، ماشي بزاف بحال بغرير مثلا، غير شويه تندمج العناصر. ونرجعوا نديروا هاد الزبده اللي مذوبه كما قلت لكم معلقه كبيره، ونعاودوا نطحنوا حتى يندمج كاع الخليط. ونرجع معكم. كنت الخليط ديالي وزدت ديك الزبده كما قلت لكم وعاودت خلطته شويه. ها كيفاش كيجي، هذا هو القوام ديالو. دابا غادي نغطي عليه ونخليه نص ساعه. يعني يمكن لكم ديروه مثلا في الليل وتخليوه حتى الغدا الا ما عندكمش الوقت، ما كاين ما يطرى عليه، يعني خليوه في الثلاجه. الا بغيتو كنتو زربانين يعني على الاقل ضروري خصكم تخليوه واحد نص ساعه، عاد ترجعوا طيبوه باش يجي زوين وكيجي معكم ناجح. انا دابا هانتوما غنغطيه وغنخليه واحد نص ساعه هنايا في المطبخ ونرجع معكم باش نطيبوه ان شاء الله. دابا البنات من بعد ما خليت الخليط ديالي يرتاح، غادي نجي نوجد معكم هاد الصوص الشوكولا اللي غادي نسقيو بها الكريب ديالنا، اللي كتجي زوينه بزاف. تقدروا تعتمدوا عليها بزاف ديال الوصفات ديالكم، يعني في الكيك في هذا كتجي رائعه بزاف. غادي نحتاجوا ليها هنا واحد 50 غرام ديال الشكلاط الاسود، غادي نحتاجوا هنايا نص كاس ديال الحليب، غادي نحتاجوا واحد الساشيه ديال الكاكاو المر. صافي، هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو بالنسبه للصوص.
ديال الشكلاط. دابا انا هنايا باش ما نطولش عليكم راني غادي نمشي ندوبو هاد الشكلاط هذا. انا هنايا دوبتو باش ما نطولش عليكم، درتو في حمام مريم، ها هو دوبتو. غادي نزيد عليه هاد الساشيه ديال الكاكاو المور، وغادي نخلطو الكل، وغادي نبقاو نزيدو الحليب حتى يتقاد معنا داك الصوص شوكولا. هانتوما غادي تشوفوا كيفاش غادي يجي، راه كيجي زوين زوين بزاف. هانتوما نخلطو مزيان. نتوما غادي ديروا عينكم ميزانكم بالنسبه للحليب حتى تلقاو هذاك القوام ديال الشكلاط تقال معاكم شويه. نتوما غادي تشوفوا معايا. كنتمنى تجربوا هذا الكريب وهذا الصوص ديال الشكلاط وتردوا عليا، راه غادي يعجبوكم ان شاء الله. انا متاكده انهم غادي يعجبوكم. غادي نحتاجو نزيدو واحد شويه. هانتوما شوفوا بدا شتو، يعني غديروا على حساب ها هما شتو ولا ها شكل الصوص. وهذيك هذاك الساشيه ديال الكاكاو المر كتهرس له هذيك الحلاوه ديالو بزاف. الشكلاط كيجي رائع، كانكم كتستعملوا صوص شوكولا اللي كتشريو من المحلات التجاريه الخاصه بالحلويات. وعلاش الغزالات ديالي ما تصاوبوهاش لراسكم وديروا كلشي بيديداتكم وتعرفوا شنو درتو وتفرحوا نتوما بشي حاجه اللي درتوها لراسكم ما عرفتوا شنو هي. صافي دابا غادي نخليه غير هنا في المطبخ، يعني من بعد ما غادي نطيب الكريب ديالي غادي يكون راه برد. الا كنتو نتوما زبانين ولا يعني محتاجينه بسرعه غادي ديروه في المجمد واحد دقيقه وها هو وجد معكم. غير بينا ما يبرد كيكون ثقال. انا دابا غادي نخلي هاد صوص الشوكولا ديالي ويلا هالغزالات ديالي نمشيو نطيبوا الكريب ديالنا. من بعد ما دازت نص ساعه ها هو الخليط شتو كيتقال معنا شويه. دابا غندوزو نطيبوه ان شاء الله. ها هي عندي هنايا المقله اللي درتها تسخن. ناخذ واحد شويه ديال الزبده، هانتوما كيف كتشوفوا واحد شويه هانتوما، وندهنوا بها هذه. يعني ما غاديش هذا غير بغينا ندهنوا هذا المقله بحال غادي نشربوها ريحه الزبده واحد جوج مرات ولا ثلاثه صافي. دابا غندوزو نديرو بسم الله طيبوا الكريب ديالنا بسم الله. نتوما نتوما على هذا الشكل. يعني راه دغيا كيطيب. العافيه ما تجهدوهاش بزاف باش ما يتحرقش معاكم. عافيه تكون ماشي مهيله، تكون متوسطه غير شويه. شوفوا هاد الكريب ديالكم يعني دار من الجوانب صافي، وعاد تقلبوه باش ما يتحرقش. نتوما مازال شويه، انا نزيد شويه في العافيه، يمكن نقصت بزاف.
لهذا الشكل هذا. هانتوما غير تشوفوا هاد الجوانب بداو ينشفوا معكم، صافي قلبوا على هذا الشكل. من اليوم الغزالات ديالي غادي تصاوبوا الكريب، غادي يعجبوكم ان شاء الله. ما تحتاجوش انكم تشريوهم حسن من اللي كيتباعوا في المحلات، وهذا الكريب كيستحق التجربه، كيجي زوين بزاف. هانتوما ما تغفلوش عليهم، راه دغيا كيطيبوا في ساعه، وحضيوهم باش يجيوكم هكا مذهبين وما يتحرقوش. انا دابا غادي نستمر على هذا الشكل. هانتوما هي راها وجدت معايا، غادي نحيدها، غادي نعاود معكم وحده اخرى. هانتوما سهله، غادي ديروا الخليط وتدوروه بحال الشكل ديال البغرير حتى يستوى معكم مزيان. صافي انا غادي نكمل دابا الطياب ديال الخليط ديال الكريب ديالي، ونرجع معكم ان شاء الله باش نشوفوا التزيين ديالو النهائي. بعد ما ساليت الطياب ديال الكريب ديالي، ها هما كيجيو على هذا الشكل هذا. هانتوما كيجيو اكثر من رائعين، شوفوا كيفاش كيكونوا. هانتوما كيجيو زوينين بزاف. وبالنسبه بغيت نشير لواحد الحاجه بالنسبه للبنات اللي كيقولوا بلي كيجيوهم هاد القنيتات مقروشين، وهذا غير حيت ما كتغطيوهمش، ما تطيبوش الكريب ديالكم وتخليوهم معرضين للهواء. يعني كل ما طيبتوهم تغطيوهم بحال هكايا، اللي حيدتوها تغطيوها بحال هكايا وراه كيرطابوا. هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي اكثر من رائع. هانتوما كيف كتشوفوا، هانتوما كيجي زوين بزاف. هانتوما شوفوا دوك المقادير اللي عطيتكم، راه تبارك الله، يعني خرجوا ليا راه ما شاء الله شي 11 الكريب هنايا. هانتوما كله كيجي زوين هائل خفيف. هانتوما دابا غادي نبداو ان شاء الله بالتزيين ديالو. نتوما كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. انا بالنسبه هنايا خديت هاد دانون ديال الفلون، ها هو راه غادي تكونوا عارفينه. وخديت هنايا البنان اللي قطعته دوائر. وعندي هنايا هذيك الصوص ديال الشوكولا اللي وجدت معكم، ها هي شوفوا كيفاش كتولي، كتجي هائله. كيبقى التزيين على حسب الاختيار ديالكم. غنبداو دابا، بسم الله. هانتوما كيفاش كيجي، شفتوا راه كيجي رائع. دابا غادي نديرو على شكل مثلثات. حنا غادي نخرجوا شويه على داك النيتيلا وداك الفاني، وهذا يعني غادي نبدلو شويه، راه كيجي اكثر من هائل. كنتمنى تجربوه ويعجبكم ان شاء الله. انا متاكده بانه غادي يعجبكم. هانتوما على هذا الشكل هذا. نعاود معكم وحده اخرى. الا عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وفي مواقع التواصل الاجتماعي. وكنتحداكم البنات، كنتحداكم باش توصلوا هذا الفيديو لاكبر عدد من المشاهدات باش تعم الفائده. وما تنساوش لايك والاشتراك وتفعيل الجرس
باش يوصلكم الجديد ديالي. انا دابا ان شاء الله غادي نكمل على هذا الشكل هذا، غادي نكمل كاع لي كريب ديالي ونرجع معكم في التزيين النهائي ان شاء الله. هانتوما من بعد ما درت داك دانون ديال الفلون اللي قلت لكم من الداخل، هانتوما درتهم على شكل مثلثات وسقيتهم بهذيك الصوص اللي وجدت معكم. ها هي كتجي على هذا الشكل. يمكن لكم ديروها حتى من الداخل، هي ديروها على شكل حشوه، يعني ديروها من الداخل. يمكن لكم تزيدوا ترخيوها الا بغيتو، يعني تطلقوها اللي يعجبكم. انا درتها على هذا الشكل هذا. وهنايا عندي الشعريه ديال الشكلاط او الفيرميسيل، انتما كيبقى على حساب الاختيار ديالكم. انا هذا كيبقى غير اقتراح بالنسبه ليا للتزيين. نتوما يمكن لكم ديروا اللوز يعني اللي مهرمش، رقائق ديال اللوز مهرمشين، يمكن لكم تكتفيو بهم على هذا الشكل هذا. صافي كيكون هذا هو الشكل النهائي للطبق او الكريب ديال اليوم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه وتردوا عليا. وانا كنتمنى يا البنات وعارفاكم قادين عليها، كنتسنى انني نشوف هذا الفيديو يوصل اكبر مشاهده. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساونيش من جيم وتبارطاجيو هاد الكريب مع صحابكم ومع العائله وفي مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم الفائده. وما بقى لي الا نقول لكم بصحه والراحه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله البنات، والله يعاونكم. بصحه والراحه.